السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. يا بني لماذا السهر؟ ما زلزل صلاة الفجر في قلوب كثير من الناس وأهان قدرها وأنزل مقدارها وسوف البعض فيها وأخرجها من وقتها إلا عدوك المسمى بالسهر. لماذا السهر وأنت تعلم أنك يا بني لن تستيقظ لصلاة الفجر؟ أما تعلم أنك إذا سهرت ولو على طاعة ولو على تلاوة قرآن وسبب السهر هذا أن تترك صلاة الفجر لحرم السهر ولو كان على قرآن؟ فكيف وأنت تسهر مع أصحابك؟ ولربما انتقلتم من الحرام من المكروه إلى الحرام. فأوقف نزيف عمرك وأوقف نزيف الفجر من حياتك ونم مبكرا حتى تلاقي الله جل وعلا مبكرا، وحتى تصلي مشتاقا، وحتى تصلي وأنت في ذمة الله. ترى يا أمي فقعتي راسي فجرتي، خلاص صل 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 خلاص، وفي النهاية يقول ماني بمصلي عشان يقطع. مسكين الذي أمرني بدعوتك للصلاة هو الله، ثم اعلم أن الله عندما أمرني بدعوتك للصلاة ربط الرزق بالصلاة، واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. وكأنك إذا لم تصلي حرمت نفسك الرزق. والله إن تارك الصلاة محروم من الرزق، ليس المال، الرزق أي بركة الرزق. ولذلك لماذا تحرم نفسك البركة؟ يا بني كثرت مشاكلك وكثرت الحوادث، ولربما في عملك أنت غير مرتاح، ولربما يكيدك بعض الناس، ولربما يكتب فيك من مدير العمل فتفصل أو يحسم عليك أو تنقل. أتدري لماذا دائما تقول إن المدير هو اللي حاطني في راسه؟ لماذا ما تقول إنك أنت سبب النكبات في حياتك؟ لم تكن في ذمة الله فصرت في ذمة الشيطان فتسلط الشيطان عليك. ومن أكبر ما زلزل الطمأنينة والخشوع في نفوس المصلين يا بني هذا الجهاز الذي يداعبونه بأناملهم ويفتحون مواقعه بأناملهم ويضعون على الجوال والآيباد وغيره أرقام سرية، هي سرية علي يا بني، لكن على الذي خلق أناملك ليست سرية، والذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين ليست سرية. أستحي من نظر الله. من أكبر أسباب الظلمة في الوجه وكره الصلاة. بعض أبنائنا يكره الصلاة، نعم يكرهها لأنها تقطع لذاته. نام متأخرا بحاجة للنوم، إذا الباب يطرق الصلاة الفجر يا فلان، ولا زال لم يأخذ قسطا من الراحة، فلذلك يتلوم ويتململ ويتضايق. يا بني اتق الله في نفسك، فإن صاحب الذنب مفضوح على قسمات وجهه أو على فلتات لسانه. الصلاة لا يستلذ بها إلا الذين تعرج أرواحهم إلى الله إذا قالوا الله أكبر، كما عرج بمحمد صلى الله عليه وسلم. يا بني الصلاة هي الفرض الوحيد الذي فرض في السماء. أتدري لماذا؟ الله رفع محمدا بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام، رفعه حتى تجاوز منزلة لم يستطع أن يتجاوزها لا ملك مقرب ولا نبي قبله، بل جبريل عليه السلام ما رفع إلى ذاك المكان حتى سمع صريف الأقلام وهي تكتب المقادير. كلمه ربه ليس بينهما واسطة ولا ترجمان، وفرض عليه ربك الصلاة 50 ولا زال في التخفيف عن عباده حتى بلغت 5 في العدد 50 في الأجر. لماذا يا بني في السماء تفرض؟ لعظم قدرها عند من شرعها جل وعلا. فإن تركتها
أهانك الذي أكرمها، ومن يهن الله فما له من مكرم. إذا أردت أن يسهل عليك طول القيام بين يدي الله فتذكر وقوفك بين يديه والشمس قد دنت والصراط قد ضرب، وأتى أيها المبارك أيها الحبيب وكنت ممن يطيل الوقوف بين يديه في الدنيا. أتدري أن أهل الصلاة في ذاك الموقف من الآمنين من المطمئنين؟ نعم، من الآمنين ومن المطمئنين اللي كانوا يقيمون الصلاة ويطيلون الوقوف بين يدي رب الأرض والسماوات. فأطل، لو أن أحدا من الناس أراد الحج في ذي القعدة لضحكت عليه. أحد يحج في ذي القعدة يا أحبابي؟ ولو أن أحدا قال أريد الحج في غير وقت الحج لضحكنا عليه. اضحك على نفسك إذا صليت بعد طلوع الشمس. فكما أن الصلاة لا تقبل، فكما أن الحج لا يقبل إلا في زمن الحج، فوالله إن الله لا يقبل الصلاة إذا خرج وقتها إلا من عذر. وما عذرك؟ العذر مرة، النوم مرة، وأراك في العمر كله تتأخر عن الصلاة وتسوف في إقامتها وتؤخرها عن وقتها. أخشى يا بني أن تصلي ولا تقبل صلاتك. كما أن من حج في غير الوقت لو حج ما قبل حجه، ولو صام في غير رمضان ما يقبل صيامه. أخشى صلاتك هذه الأعوام الطوال وأنت تصليها في غير وقتها، أو تجمع الصلاة إلى صلاة أخرى في غير وقتها بلا عذر، أخشى أن الله ما قبلها. فارحم نفسك يا بني، واحترم مواقيت الصلاة، فإن الله لا يقبل عبادة عبد إلا بشرطها، وشرط الصلاة أيها الحبيب دخول الوقت. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. فاختر المنتخب الجميل من الصالحين الذين إذا قلت لا أستيقظ للصلاة اتصل عليك قبل الفجر وقال استيقظ، وألح عليك حتى يوقظك خوفا عليك. رفقة تعرفهم في المساجد، رفقة ستجتمع بهم يوم القيامة على منابر النور بإذن الله. نعم معاشر الأحبة، هذه الرفقة. آخر أيها الأحباب، الوصايا كثيرة، آخر وصية يا بني إذا أذن لا تقول الصلاة قدام، لبق مباشرة في أقرب مسجد عندك وأد الصلاة، فإن الذي دعاك لكي تصلي في المسجد البعيد هو الشيطان حتى تفوتك الجماعة. أستودعكم الذي لا تضيع ودائعه. يا رب احفظ أمننا وإيماننا وولاة أمرنا وعلماءنا، واحفظ الصلاة في حياتنا، واجعل آخر صلاة هي خيرها يا رب العالمين، واجعل أبناءنا قرة عين وحبب الصلاة لهم. أستودعكم الذي لا تضيع ودائعه، وصلى الله على نبينا محمد.